لم أتغير، هي الرؤية من اتضحت عندي أكثر. أدركت أحجام الناس الحقيقية من حولي، وبدأت أعرف ما يتدارى من معان خلف الكلمات التي تنطق، وعرفت أن الخيبات كالدواء سأتجرع مرها لأنعم بالشفاء. أنا لم أتغير، هي فروق في الأشخاص كشفتها لي المواقف وفضحتها لي العقبات والنجاحات. صدمات تلتها صدمات جعلتني أعود معهم إلى الوراء خطوات، جعلتني أضع كل منهم في موقعه الصحيح وفي منزلته التي يستحقها. ومع الكثيرين عدت إلى خط البداية من حيث دخلوا حياتي غرباء. أنا لم أتغير، لكني عرفت قيمة نفسي ووضعتها في القمة ولم أعد أرهقها، فابتعدت حتى لا أتأذى أكثر، حتى لا أصدم أكثر، حتى لا أرى الشجعان جبناء والأصدقاء أعداء والأقارب غرباء. أنا لم أتغير ولم أشأ العزلة يوما، لكني رفضت الحتب وترفعت عن الجدال ووفرت طاقتي لما يستحق أكثر. مواقفي لم تتغير، مبادئي ثابتة كأسس الجبال ونواياي واضحة كقممها، لكنني رأيت النفوس تتبدل والمعادن تتحول وأنهار الخير عند البعض تتعكر. فأدرت ظهري لكل هذا وابتعدت لأبحث عن من يقدر وجودي، ليس لشيء سوى لأني لا أريد أن أتغير.